عايزه اعمل حاجه بقى كمان اللي هي كل واشكر. كل واشكر من الحلويات المشهوره من زمان جدا جدا. هي عباره عن ايه؟ حشوه. الحشوه دي بسيطه جدا. ما يكون واشكر دي جايه ان احنا ناكل واحنا ساكتين بقى ما نتكلمش يعني. هي تبقى الجلاش فيها طبقه كبيره والحشوه يعني سعرها قليل معقول يعني. عباره عن سوداني مثلا مجوش او اي مكسرات عندك، جوز هند، سكر، وشويه ميه ورد او ماء زهر، تمام؟ واسقيها بشربات وسمنه. بنعمل ايه بقى؟ بتبقى طبقه ازاي كبيره زي ما بقول لك. انا هدي النار على دي كده شويه، مش ما تهديهاش قوي، احنا انا بهديها عشان انا بس كده مش واقفه جنبها وعايزاها تستوي من جوه كويس، انما انت خليكي يعني في المتوسط، مش هاديه قوي، مش هاديه قوي. هاخد كده ورقه جلاش واشكر. نيجي هنا تاني، انا هعملها هنا اربع ورقات، اربع ورقات. ادي ورقه كده سمنه، دي كده رابع ورقه، دي كده ايه رابع ورقه. هاخد هنا بقى الحشوه دي اقلبها في ايه، في طبقه كده واقلبها. هاخد شويه من السوداني وجوز الهند والسكر، سكر عادي خالص طنطرافيش كله قد بعضه، ومعلقه ميه زهر او ميه ورد، واقلبه كله مع بعضه كده. حط هنا كده الحشوه، وابدا اعملها الصباع بتاعنا العادي ده كده. فين السمنه؟ ونبدا بقى نقطعها صغير كده، ونديها سمنه من فوق تاني كويس، وندخلها الفرن. واروح مدخلاها الفرن بقى ايه تستوي وتطلع اديها الشربات وهي سخنه والشربات بارد، تمام كده؟